هذا على شهداء المسحق اللي انقدروا بالجبل. دز لي بيت عتابه جاسم العجل الابراهيم. فجاوبته. اي دز لي بيت عتابه يقول مواقد بالحشايه شابت لكم وقلبي قبل صدوعي شابت لكم، ادور للرفاقه وشابت لكم جبل مكحول وضوكم طفى. رديت وقلت لهم مواقد بالحشايه ناصب لهم ويا قلبي شجاك دومك ناصب لهم. الانغدروا ويا جاسم ناصب لهم كمين الما عرف رب السنة. الانغدروا ويا جاسم ناصب لهم كمين الما عرف. الانغدروا ويا جاسم ناصب لهم كمين الما عرف رب السنة. يلهب لهم. وقلت جمر جو الحشايه يلهب لهم حزن بين علينا ويلهب الهم. يلهب الهم. يا تلوم بكينا يا الهبيل هم اعزاز وما بقى منهم حدا. اعزاز وما بقى منهم حدا. صح لسانك. صح بدنك. صح بدنك.